السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كي مزيان؟ الصراحة وقيته المنظري وقررت باش ندير معكم واحد الكيك يومي ديال المنظري ديال الليمون او البرتقال. كتجي غزاله البنات، والمقادير قليله بزاف، قليله قليله، ولكن كتجي الصراحة غزاله وهماويه. كيف ما شفتوا معايا جات طالعه وزوونه، والكريمه اللي فوقها كتجيبها لذيذة بزاف. ندوزو للمقادير. كيف ما شفتوا معايا جوج البيضات وقبيصه د الملحة وواحد المنظريه حكيتها غير البشور ديالها، طربتهم جميع. ضفت نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الليمون او البرتقال معصر، ونص كاس ديال الزبدة مذوبه. كنطرب هاد المقادير كاملة. من بعد البنات كنضيف 3 ديال الكيسان ديال العنبه، جوج ديال الدقيق الفورس، وكاس ديال المايزينا او الدقيق ديال النشا، زوج د الخمارات بحجم 8 غرام، بالنسبة للدقيق ديال النشا اللي ما كيتوفرش عنده يزيد كاس ديال الدقيق بلاصة داك الدقيق النشا، ولكن الصراحة هو داك الكاس تيجيبها زوينة وخفيفة ديال النشا. كيتباع بالكيلو حتى في الباكيه. انا درت ديال الباكيه، درت كاس ديال المايزينا، تيجيبها زوينة بزاف. الكيك ديال المايزينا كتجي غزاله. صافي كنحاول نطرب هاد المكونات ديال المايزينا والدقيق وجوج خمارات منسمات بالعشرة. كاين الليمون او البرتقال كيجيبها من السما، ريحتها فايحه وغزاله. كنطرب هاد المقادير كاملة وكنضيف عليها حامضه، عصير د الحامض. اللي ما عندوش العصير الحامض يعني يضيف الخل. انا كيعجبني ندير الحامض بلاصة الخل. ونص كاس ديال الماء سخون او دافي. كنعاود نطرب هاد المكونات. كيف ما شفتوا معايا الكيك جات القوام ديالها راه واضح وباين. وبالنسبة لل moule، ديري ال moule اللي عندك متوفر. انا درت هاد ال moule هكا طويل. صافي هنا نقصت واحد زليفه صغيرة او 3 المعالق او 4 من العجينة ديال الكيك فقط للتزيين. وصافي درت معاها شوكولا، اي نوع الشوكولاتة عندك ديري فيه في ديك الزليفه، ولا ما بغيتيش بلاش خليها غير هكاك من السما بالليمون فقط، كتجي غزاله وهمويه، حسن ما تزيدي لها اي اضافات اخرى. لكن انا زدت لها شكلاط كيف ما قلت لكم، نقصت واحد الزليفه وضفت لها واحد 2 معالق او 3 ديال الشكلاط ديال الدهن. طربتها حتى هي مزيان. صافي وغادي نضيفها. انا ضفت استعملت نوتيلا، انت تقدري ديري اي كريم الشوكولاط يعني موجود عندك ديال الدهن في الدار، اي حاجة كتقضي الغرض. كيف ما قلت الا ما متوفرش عندك الشكلاط او ما كتبغيهش ما ديريش، خليها من السما غير بالليمون فقط. ولكن حتى هاد الطريقة كتجيبها زوينة يعني من الداخل كتجي معسله وزوينه مع داك البرتقال او الليمون والشكلاط، كيجي المزيج بيناتهم زوين بزاف صراحة. هنا زدت واحد 2 معلقات او 3 من فوق داك الخليط ديال الشكلاط. صافي. وبالنسبة للفران انا سخنته قبل، غادي نخلي العافية لتحت مهيله، فران الغاز او المهم اللي توجد عندكم. المهم تكون العافية قليله من التحت حتى كتطلع الكيكه ديالنا وكتحمر من الجنيبات، وكنحسوا بديك الرويحه طالعه فايحه في الكوزينة ديال البرتقال. وهنا غادي ندخلها للفرن كتحمر لنا الكيك ديالنا مزيان من الفوق مزيان، ونجبدها معكم وغادي نقدمها معكم. صافي الكريمة اللي غادي ندير ديال الليمون، الكريمة البنات اللي هي ساهله بزاف اللي غندير فوق الكريمة البنات. وهي الصراحة هذه الكريمة ضروري ساهله، غندير غير واحد الريحة فيها خطيرة البنات. صافي وغندير فيه معلقه ديال السكر سنيده ومعلقة زوينة بزاف فقط. هادشي اللي غادي نحتاج للكريمه. بالنسبة للكريمه غادي ندير ما تصوراتليش الصراحة، ولكن القوام راه ساهل، غتولي عاقده ديال الليمون او البرتقال عصرته، اللي بغى يزيد فيها معلقه ديال المايزينا. صافي وغادي نضيفها معلقه ديال السكر، واحد المذاق زوين فيها. صافي وتزين كيبقى حسب الاختيار. اخترت ديك الكريمة، نتمنى ان تكون اول مقادير ساهله. كاس ديال الليمون، معلقه مايزينا، معلقه ديال السكر سنيده، وخلي الكريمة حتى تختار وطيب، تحسي بديك المايزينا راها طابت واختارت الكريمة ديالك. صافي كتحيديها من فوق البوطه مباشرة كديرها فوق الكيك. انا هنا زدت شوية الملون الغذائي ديال الليمون باش يعطيني ديك شوية ديك اللمعة ديال البرتقال. صافي والتزيين كيبقى حسب الاختيار ليك البنات. المهم انا درت هنايا الكريمة فوقها شوية ديال الكاوكاو concassé، و زينت بواحد طريفات ديال البرتقال او الليمون في الجنيب. صافي وكان التقديم ساهل وبسيط وفي متناول الجميع. نتمنى ان الكيك ديالي يكون عجبكم البنات، ساهل ماهل والمقادير كيف ما عودتكم ساهله يا البنات وبسيطة وما فيهاش كثرة المكونات. والكيك جات البنات غزاله، ما نقولكمش على المذاق اللي جا فيها ديال المنداري والمذاق ديال الشكلاط جات هائلة البنات، والله ما سخيت بها، يعني المذاق ديالها جا هائل بزاف بزاف بزاف. نتمنى لكم نهار مبروك البنات، وما تنساونيش البنات من les likes باش الفيديو هكذا يوصل لاكبر عدد وتبقى توصلكم جميع الوصفات ديالي. الضغط على زر الاشتراك، واللي ما اشتركش معايا مرحبا بهم، يا الف الف مرحبا، ينضم للعائلة. كيف ما شفتوا معايا الكيك ها هي جات كتهبل البنات، مفشفشه وغزاله والمذاق يا سلام. وبسلام عليكم البنات، والى فيديو قادم.